عسلامة مدام. عسلامة. لاباس؟ لاباس يعيشك. قدم لنا روحك. اسمي نايلة. نايلة من فرنسا، نسكن في باريس. عندي زوز وليدات، جينا نعدويو في vacances في حمام الشط. انت تونسية مولودة في فرنسا. في فرنسا. نحكي اليوم على علاقتك بتونس برغم انك انت يعني ما عشتش فيها. ما عشتش فيها، ما عشت فيها à travers ولدي، جدودي، les expériences des vacances. معناتها تونس c'est une partie de notre vie. C'est des souvenirs. من صغري نجي نعدي بالشهرين vacances، ما توا قل مع الخدمة والكل، mais quand même j'ai une grosse attache مع تونس. تحس روحك تونسية تونسية ولا ناقصة؟ نحس روحي تونسية. هذايا نحكي لك مثلا في تصرفاتك، في العادات، في تقاليد، تعرف كل شيء. بالطبيعة لا. علاش لا؟ علاش؟ parce que les habitudes معناتها كي تتولفي بحاجة وتربيتي فيها واستانستي بها، تنجميش تجي لهنا وتولي تونسية 100%، c'est pas possible. فما برشا حاجات تتبدل. شنو مثلا؟ اعطيني des exemples. نعرفش، le confort تحسنت هي تونس، c'est pas une critique، تحسنت في برشا حاجات. مثال le confort، الدنيا، la différence نتاع العيشه، الفلوس، le confort. هنا تحس بالفقراء، je peux dire، نجم نقول هكا، les gens اللي ناقصين شوية فلوس والعباد اللي عندها فلوس. نحنا غادي on le sent moins، نحسوش بها كيف كيف le confort كهو. انت بما انك تجي ال vacances شهرين، شهر هكاكا، تتمنى انك تبقى على طول يعني ولا لا؟ في كبري اي. يعني فما برنامج، فما programme انه؟ مع la retraite بحول الله نحب نجي نرتاح لهنا، على خاطر لهنا c'est ارض جدودي و c'est le soleil والراحة ونعيشوا quand même، عايشين، نحسوا بالوقت والتفرهيده. Le غادي y a pas، غادي c'est le stress، c'est le travail، c'est الخدمه، c'est نجرو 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 sans arrêt. هنا y a du plaisir، voilà. معناها rythme de vie ماهوش كيف كيف. مش كيف كيف. غادي اسرع خدمه. هكا هو هكا هو اي. شنو مثلا من جدودك، من عائلتك، شنو اللي حفظته؟ شنو اللي تعلمته كحاجات تونسية؟ معناتها في العيش، الحياة، نحن تعلمنا la plupart ال tourisme، نجوا للبحر، العروسات، y a pas grand-chose باش نقول لك la vie. نحكي لك مثلا في العادات والتقاليد، شنو اللي هكا حفظوه لك، معناها بالرغم انك انت ماكش موجودة ديما هنا؟ Oui، نعرف. شنو تعرف؟ نعرف كل شيء، الماكلة البنينه، الدين تعلمت من هنا زاده، tout ce qui يعمل الصلاة، الأعياد، العروسات والعوايد، العوايد كما نقولوا نحن، الوتية، الحنة، voilà، الحاجات هذوك الكل. زوجك تونسي مدام؟ جوزي تونسي. انت اخترت هكا؟ انا اخترت، كل عام نجو vacances، باهي، كل عام نجو vacances، تقبلنا لهنا. تعرفت عليها هنا في تونس. قبل ما تتزوج انت كان في مخك انه مثلا لازمك تاخذ تونسي؟ لا. ولا ما كانش عندك مشكله، يعني من اي جنسية ما قلقك؟ لا، بابا حب تونسي تونسي، بابا حبه تونسي، voilà. يعني انت وقتها فرحت انه معناها جاي تونسي؟ فرحت. عملت عرس تونسي بالطبيعه. عملت عرس تونسي في فرنسا. صعيبة الحكاية شوي ولا؟ لا، ماهيش صعيبه، علاش؟ كل شيء موجود غادي. لبسنا لبسات، عملنا حمام، عملنا وتيه، عملنا حنه، كل شيء تعمل كيما la tradition tunisienne في فرنسا. توا عندك صغار ما شاء الله. عندي صغاري، وليد وبنيه. تفضل. يعيشك. تحاول انك تحببهم في بلادهم؟ اه oui، يحبوا بلادهم. شنو اللي تعملوا مثلا باش تخلي اولادك ديما يحبوا بلادهم؟ يبقاو ديما يحبوا بلادهم. كان نجو نوري لهم مثلا الاسواق، مشينا par exemple السماح، مشينا للجبانه باش نوري لهم le côté pauvre et le côté l'envers du décor. نجمو نمشوا لا كيما نمشوا للاسواق، كيما نمشوا للجبانه، كيما نمشوا للحانوت، كيما نمشوا عرفش. Dans une grande surface. يعني كيما تحب تقول انه كيما نمشيو لبلاصه مضخمه وغاليه، كيما نمشيو لبلاصه مرفقه و نحبهم يعرفوا كل شيء ويحسوا بكل شيء dans leur pays. هذا انت حريصة عليه. نعيشوا فيه كل يوم. مثلا ولادك يحكيوا بالعربي بالباهي تونسي؟ لا، mais يحكوا، يفهموا بالقدا، وباش يحكوا c'est un peu plus difficile. تنجم تكون هنا انت مقصرة شويه، انت والمسيو مقصرين. لا، مسيو يحكي كان بالعربي، انا مقصرة شويه. زيد جيني اسهل كي نتكلم بال français، هذاك علاش. ممكن على خاطرك انت معناها مولودة غادي وعايشة غادي. كي هيك شفتيني كي نحكي انا رزينه déjà. كلمات ما تعرفهمش؟ C'est rare. ولا كل شيء؟ C'est rare, c'est rare. ممكن l'argot اللي يتكلموا فيه انتوما les jeunes peut-être، هذاك صعيب عليه شويه، voilà. Sinon الباقي الكل؟ الباقي ça va. شنو الحاجة مثلا اللي موجودة في فرنسا ومش موجودة في تونس واللي تتمناها تكون موجودة في تونس؟ من ناحية شنو par exemple؟ معناها نظام، حاجة انت هكا لاحظت. فما شوية dans l'architecture un peu de le manque d'entretien تاع l'architecture. عندكم une très très belle architecture et il y a un manque de، نجم نتكلم بال français؟ Manque d'entretien. مثال سيدي بوسعيد، un site كيما سيدي بوسعيد ناقص شوية les routes. هو معناها لا هو لا هو ouais. لا، et ça c'est de partout. البلايص الكل؟ La plupart. يعني انت ما يهتموش بال patrimoine تقصد؟ Oui. Ça ou حاشاك les poubelles de partout. Les poubelles de partout, c'est النظام حتى في البحر، il faudrait des poubelles, il faudrait حاجات تاني اللي يجي ياكل دلاع ويغرط والكل يطيش par exemple. Ça m'énerve. تمشي لأعزب أعزب بحر تلقيه، il faudrait، شنو النقص؟ العباد s'ils trouvent des sacs poubelles يطيشوا فيهم، ما يلقوش فيهم ما يطيشوش. C'est normal. Voilà, حاجات هكا des entretiens هكا شوي que nous on a، c'est حاجات طبيعيين اللي عندنا البلدية تتعدى تلم، فماش حشمه، c'est un travail, c'est voilà شوية النظام نتاع البلاد، ce serait très bien. توا العكس، حاجات موجودين في تونس مش موجودين في فرنسا. الشمس والبحر وال et la chaleur humaine. معناتها غادي ما تنجمش تحكي مع اللي يجي كيما نحن حبسنا تو، ولا غادي c'est plus compliqué. غادي c'est اجري اجري، ولينا un peu sauvages, voilà. حتى كي باش تحبس تخاف؟ لا، انا ما نخاف من حد ما معناها ما quand même ما تعطيش الثقة هكا، ما تقول. Confiance. ولينا واحد دوب دوب روحه. عندنا des amis والوحدات، mais c'est plus comme avant. معناتها y a pas لهنا كان الواحد مش y a de la chaleur humaine، غادي pas trop, voilà. بالرغم النقائص اللي انت حكيت عليهم، تحاول مثلا ما تظهرهمش لولادك؟ ما نظهرش، non. ديما نعطيهم une image positive. يلزم، خاطر نربي فيهم هكا، يلزمهم يكبروا avec une mentalité, sinon يتعقدوا ويولوا complexés et c'est pas le but, ouais. باش نخلي لك كلمة الختام، conclusion. نعم، la conclusion، انا نعمل conclusion؟ اي، اعطيني conclusion. En conclusion, Tunis, ça reste mon pays de cœur. C'est magnifique, malgré des petits défauts qu'on peut rectifier. Voilà, c'est la Tunisie, ça restera la Tunisie. تحيا تونس. عايشك، مرحبا بك.